كاتيجوري ديال لا بي. دونك ديجا قلنا حنا غادي نخدموا بواحد ليطابليسمون اللي هي اللي عندنا. دونك الا جينا ليست ايتابليسمون دونك فوالا ديالنا، دونك هي باش غادي نخدموا نفسها. سينو اذا كانت دوطخ ايتابليسمون دونك سي كليكي على بلوس وناجوتي ليتابليسمون الكود ديالها المسائل. دونك عادي بحال اللي كرينا لا سوسيتي من الاول. دونك بوغ نو دونك غادي نخدموا غير بوحده نفسها اللي عندنا واحد ليتابليسمون. دونك غادي ندوز ديريكتومون بالنسبه لي دوك ليست اورغانيزاسيون. دونك غنكليكي او نيفو ديال ديبارتمون، دونك غادي كليكي على بلوس. دونك نعطيها كود نبداو ديبارتمون الاولاني دي اي. ديبارتمون انفورماتيك. ديبارتمون ثانية ديبارتمون كونطابيليتي. Département production. Département maintenance. Donc ça va être le département ديالي. دونك غادي نمشي لي سيرفيس. دونك اون فوا ساليت الديبارتمون دوز للسيرفيس هذا. دونك السيرفيس الاولاني هو اس تي سيرفيس تكنيك. Le service développement. Un autre service d'achat. Service facturation. Service qualité. Service test. Service électronique. Et finalement donc service diagnostic. Voilà, donc هذه لا ستركتور ديال ليتابليسمون. دونك عندي الديبارتمون ديالي اللي هما ديبارتمون كونطابيليتي انفورماتيك مانتونونس برودكسيون، وعندي لي ديبارتمون لي سيرفيس دونك سيرفيس اشا دياغنوستيك ديفلوبمون الكترونيك تيست فاكتوراسيون كاليتي تكنيك.
Voilà, donc هذا ce qui concerne les étapes اللي شفنا في الأول. Donc d'abord نشوفوا la partie création fiche personnelle salarié, c'est bon. نشوفوا comment intégrer واحد le salarié au niveau ديال l'entreprise. Donc كنمشي لليست fiche de personnel. Voilà, donc بالنسبه لي ما عنديش واحد لو سالاري غادي نبدا اجوتي في لي سالاري. دونك بوطون دروا créer. Oui. دونك نورمالمون حنا خصنا نكوشيو واحد اللعيبه. Donc bouton droit créer. Donc هنا غنعطيو واحد numéro de matriculation 001. كاين دي سوسيتي دوك اللي كيخدموا بديباج تبع مع هذا عليكم. كاين دي سوسيتي اللي كيخدموا بك ديباج. نقدروا نعطيوه مثلا باغ اكزومبل 001. دونك هنا لو نون ديالو مثلا. دونك هذا ليكزومبل مثلا سي بون. طاهري. Donc on va prendre un exemple ديال واحد marié واحد célibataire واحد marié sans enfant. Donc ناخذ l'exemple. Donc هاد السيد عندنا marié عنده 2 enfants. C'est bon. Donc c'est intégrer هاد les enfants هاد. Donc on clique على enfant. Donc clique là créer. Voilà. Donc déjà هو هنايا mentionné donc le premier enfant. عطاني هنا le nom ديالو كيبقى غير البرينون ديالو. Voilà, date de naissance ديالو. Donc le sexe est masculin, voilà. Ok. On ajoute le deuxième, voilà. Date de naissance. C'est bon. Donc, ajoutez là donc les 2 enfants. Donc il a quand la société كتخدم بلي فوتو دونك نقدر انتيغري الفوتو ديال داك لومبلويي وكنمشي كنسيليكسيوني لا فوتو. سي بون. فين كنحتاجهم. فوالا لي زالوكاسيون فامي لان كاين دي شارج اللي كيتريدو. ساعه نشوفوا الصالير راه كيتكالكولا. دونك لو تريتمون دو صالير كيتبازا على واش انه ماريي ولا انه سيليباتير، واش ماريي افيك دي زونفون، شحال الناس اون شارج. دابا هادشي شحال الناس اون شارج ديالو. فوالا دونك كاينين 3 حتى لا فام كتمشي اون شارج. سي بون باسكو لي ماريي عنده 2 زونفون دونك سي 3. سي بون. دونك لا دات دو نيسونس ديال هاد السيد هذا voilà. Le pays c'est Maroc.
دونك بالنسبه للديبارتمون دونك ديك الساعه غادي نافيكتيه مثلا من ديبارتمون ناخذ ليكزومبل ديبارتمون انفورماتيك دونك غادي نعطيه ديبارتمون انفورماتيك اللي هي دي اي سي بون دونك هنا كنقدر اجوتي لي ناسيوناليتي سي بون دونك هنا ديريكتومون عامل فرونسي دونك نقدر اجوتي واحد ناسيوناليتي فوالا دونك اجوتينا مثلا واحد ناسيوناليتي اللي هي ماروكان تبعنا اجوتينا واحد ناسيوناليتي ماروكان انا بار دي فوا داير السيستيم اللي هو فرونسيس فوالا دونك هنا كندخل نيميرو د لاسين ديالو نيميرو د لاسين سيس بليتو سي بون numéro de la carte nationale ديالو date d'expiration donc هادو sont pas très importants voilà نفس الشيء يقدر لي زانفو اللي عليه دونك هذا هو نيفو ديال ايتا سيفيل غنمشيو لي كوردوني ديالو شو معنى لا دال دونك سالينا من ايتا سيفيل غنمشيو لي كوردوني دونك هنا غنسيزيو لادريس ديالو الكود بوستال في دونك سي ماروك دونك لو تيليفون بورتال ديالو فوالا دونك هنا كنجيو نيميرو بلوريل لان بالنسبه لي سوسيتي دونك او نيفو سيج دونك لي سوسيتي اللي كيخدموا بسيج اغلبيه كيكون سو فورم بيمون ديال لي سالاري كيكون فيربو سي بون بليبار ديال الناس اللي كيخدموا بسيج سي بون واحد 95% ديال الناس اللي سوسيتي اللي كيستعملوا سيج ماشي سون اوبليجي انهم الفيرمون ولكن كيخدموا بلي فيرمون دونك سكيفير سي يكون عندي لو كود فوالا اذا كان عنده واحد دوزيام كود بونكير دونك نقدر نمشي لدوزيام كود بونكير وكان اجوتي اذا كان عنده اذا ما عندوش دونك لو نون دو لا بانك باغ اكزومبل بي بي مثلا و لو مود دو بايمون اللي هو فيرمون غنمشي للكونطرا دونك سالينا ليطا سيفيل مشينا لي كوردوني دابا نمشيو كونطرا دونك كونطرا نورمالمون كيكونوا ديزاكتيفي دونك سيني كليكي على ديتاي كونطرا دونك هنا اللي كندخل لي زانفورماسيون كونسيرنون كونطرا ديالو دونك عندي هنا لا دات ديبي فيا بدا الخدمه هاد السيد هذا فوالا دات فان دونك كامل دات فان لو كاو ان مثلا كانت غير واحد سي با دونك كان بيريود دي سي ولا كان واحد لو تيست ولا ستاج اللي انا عارفو ياخد السيد هذا دونك غادي يوقف الخدمه ديالو عندي لا بيريود دي سي دونك لا بيريود دي سي نورمالمون شاك كونطرا دونك كيكون فيها دونك واحد لا بيريود دو سي سوا 2 موا ولا 3 موا ولا 4 موا دونك خويا خد سال هاد لا بيريود دي سي ناخذ اكزومبل بان فيها 3 موا دونك بدا في لو موا 6 دونك غيساليها في سبتمبر
Voilà, donc le motif de contrat. Donc le motif de contrat, donc c'est ajouté haut. Donc on clique là plus. Je m'en donc on ajouté واحد motif de contrat 01 stage par exemple. Stage pré-embauche 03 embauche. Donc le motif donc نقولوا مثلا c'est un embauche. Type de contrat, normalement احنا في المغرب عندنا deux types de contrat, soit CDI ou la CDD. Voilà, donc هذوك بالنسبة donc 0 02 CDI. دونك هنا كنقدر يكون عندي دي ناتيغ دو كونطرا ماشي بزاف ملي كيكونوا شي ديكلاري بزاف. هنا عندي هاد لاكاز هادي سالي رومبلاسي. دونك بارفوا كيكون واحد لو سالاري دونك بحال غادي رومبلاسي ليه واحد لو سالاري اللي ديجا كاين. دونك سوا المرا اللي هي اونسانت ولا واحد السيد اللي ديجا عنده ان موا دو بريافي ولا عنده دات دو بريافي دونك ديجا ديميسيونا واحد السيد دونك il va رومبلاسي. دونك هنا كنسيليكسيوني دونك شكون هاد لو سالاري هادي دونك اذا كان عندي. Voilà, ok. Très bien, donc date d'embauche, là ça donc il est le 12 6 2019. Voilà, donc c'est les mêmes 3 12 le poste. دونك هنايا نزيدو وحده دونك سي دائما سيدي لي بوست. دونك نقدر ناجوتي حتى لي بوست دونك لي تيتر ديال لي بوست مثلا. دونك هذا نقولو غيكون مثلا بويسك انه في ديبارتمون انفورماتيك دونك غادي نعطيوها مثلا سي با دونك هادو ماشي ضروريين. عندي ليطابليسمون دونك هي هادي ديبارتمون غيكون ديبارتمون انفورماتيك و لو سيرفيس دونك غيكون لو سيرفيس تكنيك. دونك عطيتو ليطابليسمون اللي ديجا واحد ليطابليسمون اللي عندي دونك عطيتو ديبارتمون انفورماتيك وفي لو سيرفيس تكنيك. Voilà.
سي بون. دات ديبي دونك دائما هي بالنسبه للموديل الموديل دو بولتان باقي ما شفناش ديك الساعه، نشوفوا كيفاش. نقدر يكون عندي بزاف ديال لي موديل بولتان، دونك بالنسبه حنا باقي ما وصلناش، نخليو هادي. صالير دو باز مثلا نقولوا عنده واحد 5000 درهم، فوالا. هنا دونك غير انا موديفي سي بون. دونك هادو اللي كيتموديفياو. دونك عندنا ليتا سيفيل، لو نو البرينو، عندنا لي كوردوني دونك لادريس الكونت بونكير و تيب دو بايمون. كونطرا دونك لو تيب ديال الكونطرا ديالو، لا دات دومبوش ديالو، الا كان عنده شي بيريود ديسي كيبعد لي سالاري اللي ما كيكونش عنده بيريود ديسي كيدخلوا ديريكتومون. وي سا ديبو على حساب لا استراتيجي ديال لا سوسيتي. فوالا البوست، دونك قلنا بان هذا دونك خينا واحد لو بوست جديد اللي سمينا تكنيسيان انفورماتيك، افيكتينا دونك ديبارتمون انفورماتيك في لو سيرفيس تكنيك. فوالا عطينا ان سالير دو باز اللي هو دو 5000 درهم. فوالا un premier salarié. دونك نفس الشيء غادي نعمل واحد دوزيام مدام. هذا دونك كيتاجوتا هنا لان بارفوا دونك حنا ما عندناش في المغرب النساء عندنا بغات كيديو لو نون ديال لو ماري ديالو. سي بون هنا كتعمل لو نون دوريجين ديالو، حنا كيكون بحال فوالا. غناخدو بان دونك سيليباتير دونك كيف ما عندها اوكان اوفون. دونك دات نيسونس دونك غادي نافيكتيو هاد ديبارتمون برودكسيون دي بي. ماروك. فوالا النيميرو ديال لا سي ان بليتو ديال لا سي ان اس اس، نيميرو د لا سي ان. دونك لي كوردوني قلنا فيها لادريس. C'est Maroc. Code postal. Voilà, donc contrat. Donc détail de contrat. Donc le motif, c'est un stage. Donc un stage il est fait il y a 2 mois. Donc quand le note ça va. دونك هنا نزيد وحدة 3
ستاج. فوالا دونك هادي لا ميثود باش كنقدر نكري واحد السالاري